بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على تقاطع الأسطوانات. يبقى الدرس بتاع النهاردة بيتكلم على تقاطع الأسطوانات. نفترض عندنا أسطوانة رئيسية بالشكل ده كده، الأسطوانة دي قطرها 50 مللي، فاحنا هنفتح 25 ونعمل الدايرة دي، ونفترض ارتفاع الأسطوانة 100 مللي، يبقى دي كده 50 في 100. دي كده أسطوانة رأسية مسقطها مستطيل، وهنا مستطيل زيه، يبقى مستطيل مستطيل دايرة. تقاطعت معها أسطوانة أخرى عمودية عليها، أدي كده الأسطوانة العمودية. دي الدايرة بتاعتها في الجنب، ودي الدايرة بتاعتها في الأفقي، أو المستطيل بتاعها في الأفقي، وده المستطيل بتاعها اللي فين؟ اللي في الرأس. يبقى هنا في الرأس بنت مستطيلين، دي الدايرة المقطوعة أو الأسطوانة المقطوعة، ودي المسط الأفقي بتاعها، ودي كده المستطيل بتاعت الأسطوانة المقطوعة. دي كده الدايرة بتاعت الأسطوانة القاطعة. إزاي نستنتج المسقط الثالث بالنسبة لشكل التقاطع؟ فإحنا أول حاجة بنقسم الأسطوانة القاطعة بزاوية 45، يبقى الخط ده بزاوية 45، وخط تاني زيه كده بزاوية 45، ونبدأ نسمي النقط دي. نفترض النقطة دي 1، والنقطة دي 2، ودي 3، ودي 4، دي 5، دي 6، دي 7، دي 8. نقطة 1 دي كده لما تيجي تعمل لها إسقاطها هتطلع فين؟ تطلع هنا، لأن دي بداية الأسطوانة القاطعة. 2 و8 بتنزل بيهم بالشكل ده كده، تنزل بيهم رأس كده، وتجيب نقطة 2 و8. النقطة دي كده 2 و8. دي كده نقطة 3، ودي نقطة 7، يبقى 3 و7 على المحور، يبقى النقطة دي 3 و7. نفس الكلام نقطة 6 دي 4 و6 على خط واحد، بننزل بيهم خط كده ونمشي أفق. جبنا النقطة دي كده 4 و6. نقطة 5 طبعا هتيجي هنا كده نقطة 5. يبقى احنا عندنا اسطوانة مقطوعة اهي، وعندنا اسطوانة قاطعة اهي. في شكل ناتج عن تقاطعهم بيظهر في الشكل فيه مستطيلين. الشكل ده هنجيبه ازاي؟ نقطة 1 هنمشي أفقي من هنا، ونقطة 2 و4 هنمشي أفقي كده، ونقطة 8 و6 نمشي أفقي كده. يبقى أنت لاحظت النقط اللي في الجنب كلها مشيت بيها خط أفقي. طيب نفس الكلام نقطة نقطة، أدي نقطة 1 هطلع بيها خط قائم بالشكل ده كده، يبقى اهو نقطة 1 دي مشيها على المحور اهو، يبقى دي كده نقطة 1. نقطة 2 مشيت بيها أفقي اهو، برضه نقطة 2 هطلع بيها رأسي، يبقى اهي 2 أفقي اهو تقاطعت مع الخط الرأسي، يبقى دي كده نقطة 2. نقطة 3 لما امشي كده أفقي هي دي كده نقطة 3. نفس الخط اللي طالع من هنا كده رأسي، يبقى كده نقطة 3 اهي. نقطة 4
ماشي افقي اهي، ونقطة 4 ماشية رأسي اهي، يبقى النقطة دي 2 و4. نقطة 5 افقي اهي، و5 الرأس بتاعها اهو، خط الرأس بتاعها اهو، يبقى النقطة دي 1 و5. نقطة 6 مشيت اهو افقي اهو، النقطة 6 اهي، يبقى النقطة دي 6 اهي، 6 افقي بتاعها اهو، والرأس بتاعها ادي كده نقطة 6. نقطة 7 لما تمشي كده افقي، نقطة 7 جاية من الآخر اهي، اللي هي الخط ده، ادي كده نقطة 7. طيب نقطة 8 برضه افقي بتاعها ماشية مع مين؟ مع الخط ده، يبقى النقطة دي 6 و8. هتبدأ باليد الحرة توصل النقط دي ببعضها. وتبدأ تمسح الخط ده كده. يبقى أنا عندي اسطوانة رأسية بالشكل ده كده، تقاطعت معاها اسطوانة تانية بالشكل ده كده. شكل التقاطع بيبقى الشكل ده. ده من الاسطوانتين غير متساويتين. طب لو الاسطوانة دي الرأسية والاسطوانة القائمة عليها متساويين، بيطلع مثلث ناقص ضلع. يبقى ده بيطلع شكل كيرف لما يكون الاسطوانتين غير متساويتين، وبيطلع شكل مثلث ناقص ضلع لما يكون الاسطوانتين متساويتين. هنا كده متساويتين في الأقطار. بيطلع كيرف أو منحنى لما يكون الاسطوانتين غير متساويتين. أتمنى أكون فدتكم بحاجة النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.